العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله